واكبر خطا درت في الحياة ديالي وانا خديت دار بالكريدي. والله يا خويا ما نكذب عليك، هي اكبر ساموراي واكبر خطا تقدر تاخذو انك تاخذ دار بالكريدي. عرفتي شنو الصعيب في الدار في الكريدي؟ هو انك كتولي خدام واللي صورتها ما كتبانش عليك. سبحان الله العظيم، والله الا اللي كصور الله ما كتبان عليك، واخا تصور 1000 درهم في النهار والله اخويا ما تبان عليك. سبحان الله العظيم، ما الله سبحانه وتعالى محرمها، انت راه عارف بانه راه فهمتيني. وغنقول ديك الايه اللي كاينه في القران، وفأذنوا بحرب من الله ورسوله. والله الا كتولي محارب، تحس براسك شي واحد محارب معاك، ولكن محارب معاه ما باينش. يعني الله سبحانه وتعالى تيصعبها عليك، لان الربا كتولي بحال شي عبد للبنك ابناك. انا كنوصي اي واحد ما ياخذش الربا، ما يديرش الربا وما ياخذش كريدي من البنك. يكري المهم ما عندوش باش، ما عندو باغي يتزوج، ما عندوش باش يكري، ما يتزوجش وما يسكنش، يسكن مع دارهم ويريح ويلبدها. البدا ما غتلبدهاش، غيدخل عليك راسك، غتمشي شي بنك غيعطوك كريدي، غيعطوك كريدي. بغيتي كريدي ها كريدي، شحال بغيتي في الكريدي قدو القد، ولكن غتخلصها مدوبله ولا ب triplé. انا دابا حاسم عليا دار بال double ديال الثمن اللي بحال القيمة ديال دار 20 مليون غتخلصها ب 40 مليون، خديتي دار 25 مليون غتخلصها ب 50 مليون ولا 46 مليون حسب المدة بطبيعة الحال، 20 ولا 25. يعني انا واخد دار 20 عام، راه دار فيها واحد 4 سنين، راه باقي لي 16 عام، راه ما جبت. يعني اكبر خطا، انا كنت كنقول زعما بنادم يبقى يكري غيتزوج، غيكون مزواج خصو يبقى يخلص الكرا كل مرة، نهار يكون والفلوس اللي غيعطيها ما غتبقاش عنده، بحال تيلوح فلوسو في الزنقة بحال هادي. المهم بنادم تيبقى يفكر هاد التفكير، حتى انا فكرت التفكير، ولكن نجيكم الصراحة اكبر ساموراي واكبر خطا هو هذا. والله ما نكذب عليك، التجربة ديالي كنهضر على راسي انا، اي فيديو تنديرو معاكم كندوي على l'expérience ديالي، كندوي على راسي انا، فهمتيني؟ والبركة ما كتبقاش عندك اصاحبي. تخيل كتصور 200 300 درهم والله ما كتبان عليك، والله ما كتبان عليك. وصبر ديالها ما تشريهاش اصاحبي. تخيل انت ما كتحسبها، كتقول مثلا راه تنخلص الطريطه 1500، راه تنخلص هادي الماكلة نقول واحد 1500، هي 60000 ريال، داكشي اللي خاص العباد، الحمام، المراة اللي كنت حسان حجام، سير هادي سير هادي سير هادي، نقولوا واحد 1000 درهم اخرى ولا 1500 درهم اخرى، 4500، وانت مثلا كتصور مليون، حنا نقولوا انت كتصور ب 10000 درهم في الشهر. دابا انت ما كتحسبها بحال هكا، غتبان لك كتقول باقا لنا دابا عندي 5500 درهم، هذيك 5500 درهم اللي كتبقى لك وما كتبانش عليك، تطير البركة، ما كتبقاش عندك البركة. سبحان الله العظيم. transport عيبه كتقدر كتلقى راسك مازال خاصك تسلاف ولا غتجيب راس الشهر قد قد، فهمتيني؟ يعني هاد الفكرة ديال خذ كريدي من البنكه وخلا، لا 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 اشجع عليها صراحة. والله العظيم من اكبر الاخطاء اللي درت في الحياة ديالي، وكنعترف بها قدامكم وقدام اي واحد، وبغيت ننصح اي واحد بعد على الريبة. راه الريبة راه غتخرب لك الحياة ديالك. الناس غادا لقدام، واخا غادي الناس غاديين بخطوة بخطوة ولا نص خطوة، انت راجع بجوج خطوات للور، خطوة قدام 4 خطوات للور، 2 خطوات قدام 6 خطوات للور. ديما كتحس براسك انك انت كتضرب في بلاصتك، والله الا بحال كتضرب في بلاصتك. الريبة والله يا خويا حتى معضلة العصر دابا. كاين اللي واخا نحمد الله ونشكرو، نقولوا كاين اللي واخد كريدي ديال الدار وديال طوموبيل وتيخلص على ولاد المدرسة وتيقطعوا ليه من هنا ما تيبقى ليه والو معلم، وبالرب ما تيبقى ليه شي لعيبة، واخا تيبان لك بكرافاطه وال complet والعياقه وهادي والتبوزيق، والله يا خويا ما تيبقى ليه شي حاجة بالله، عاد تبوزيق عاد كيتبوزق. ولكن اخويا والله اخويا تا هو كاللحظة، وكتلقى بنادم راه واخد خدام في بانكو وما واخدش كريدي، واخا كاين شي ابنا كيديروا التسهيلات مع اللي خدامين عندهم كيعطيو كريدي zéro فائدة، ولكن انت اللي كتخلص عليه على دارو، انت اللي كتخلص، يقطعوا لك انت ويعطيوه هو كريدي فابور وانت خلص عليه. انا ماشي هنا contre الابناك ولا contre هذه، انا كنقول بنادم من الاحسن ما يخلصش، ما يمشيش ما يديرش الريبة، دار ولا طوموبيل ولا غادي تاخذ فلوسك، يعني crédit consommation، يعني كريدي استهلاكي ولا ما شنو باغي دير. انا كنقول لك اللي كاين اخي، ولا اختي، لا داعي، راه غتخرب الحياة ديالك، والله ما غتزاد عليك شي حاجة، وغتلقى راسك بانك راجع للور ماشي غادي لقدام. وعلما ان الفوائد في المغرب، الابناك في المغرب راه تيفرقعوا بنادم، راه تيزيدوا عليك بنادم بزاف، فهمتي؟ راه تيزيدوا عليك واحد الزيادة راه لا توصف. راه تجيب شي كاوري امريكاني غادي غيبغي ياخذ كريدي في حالك، نفس الكريدي اللي انت اللي واخدو هو، غيقول لك خويا هادشي بزاف، واش انا واخد 10 المليون خصني نرد لهم 30 مليون او ولا نرد لهم 25 مليون، 15 مليون زايدة. لا يعقل. بحال كيقول لك لا، يقول لك لا ما يمكنش اخويا ناخذ كريدي ونخلصوا بهاد الفائدة هادي. هذا هو اللي تيطرى البنادم وتيزرب وتيتسرع. يعني غنقول اخوت رجعوا الايه القرانية مذكورة في القران، وربما تلقاها مذكورة حتى في الكتب السماوية الاخرى، الانجيل والتوراة. الربا راه حرام، الربا فأذن بحرب من الله ورسوله. ملي غتدخل في حرب مع الله ورسوله ما غتربحش، راه الله والرسول صلى الله عليه وسلم هذوك، راه الله سبحانه وتعالى ما وصاك لك بعد منا، بحال القمر، بحال الزينة، بحال شحال من حاجة، الرزق تيقلال عندك، راك ديك اللي صورتيها ما تبانش عليك، والله اخويا ما تبان عليك. والله دابا كتلقى شي واحد حيد الربا ولا استطاع يكمل الدار دغيا، عطاه خدا تسلف شي فلوس مع عائلته، خلص البنكه، عطاو الوراق ديال الدار، الميكي ديال الدار، صافي خاص يخلص كريدي. ملي غتسولو يقول لك احساس خور تنحس به دابا، ماشي داك الاحساس ديال واو بقيت كنخلص الطريطه، واو ما بقيتش عندي دار، لا، غيحس براسو واحد العياء، واحد الثقل كان على ظهرو تحيد عليه. كتحس براسك المرة كتكون راشقه عليك، فين كتفكر هاد الربا ودرتي واحد المعصية مع الله، والله حتى كتطلع لك الدم، كتقول ما كانش عليا كان. خصوصا الا كان شي واحد خدا كريدي ديال الدار لانه كان مقبل على الزواج، وفي الاخر ديك الزواج ما صدقش ليه، تفرق مع ديك المراة ولا تفرقات معاه. انا كندوي على راجل والمراة، سوا المراة خدات كريدي وسوا خدات المراة كريدي. كتلقى راسك بانك ولا كتلقى راسك اخويا بانك درتي واحد التضحية اللي صافي بحال كتقول كوا كريت، ومنين صافي ما تفرتكش انا والمراة مشيتي لدارهم ولا مشيت انا بحالاتي، صافي نعطيو السوارت مول الدار وسالينا، سداش مادام ما كاين لا ولاد لا وشاد، صافي سداش مادام. ولكن ملي كتدخل في الربا راه كتولي بحال كخصك بحال شي مافيا، بديتي معاهم خصك تكمل معاهم، راه ما يعطلوكش. غتقول لهم لا بقيتش لاعب، يقول لك لا حط لينا خويا الفلوس ديالنا وسير الله يسهل عليك. حتى حنا ما نقول لك حتى شي لعيب، من حقك اخويا باش تحبس الكريدي، من حقك، ولكن حط لنا خويا في رزقنا، ما تحطش لنا رزقنا الدار غنبيعوها لك فوق ظهرك، وملي غنبيعوها لك راه غادي كنساو شي فلوس، اي حاجة عندك في الملكية ديالك غنديوك، طوموبيله، موطور، حانوت، يحجزوا لك عليه حتى تخلص الفلوس. ما لقاو عندك والو غيقول لك سير الله يعاونك، المهم تيعريوك تلقى عندك والو. ولا شي انسان يوصل راسو لهذا الشيء، يعني بنادم ما كيلاش يدير الريبة. عندك فلوس شري اخويا، شري اخويا دار كما تيقولوا قبر الحياة، شري مع راسك خذ راحتك. ولكن اخويا ما عندكش فلوس كاملة وغتهز كريدي وغتسلف وتمشيني غتقاتل، يعني اخويا ما كاينلاش ما كاينلاش ما كاينلاش. نقول لك اللي كاين شي ديك 1500 درهم تخلصها في كريدي، عطاها تعاون بها مع داركم وعيش مع داركم، واخا تكون انت كبير في العمر عندك 40 50 عام، عيش مع داركم ديك 1500 درهم عطيها لهم مصروف، تحس براسك مرتاح، مكوتيزي معاهم وما تابعك لا كريدي لا والو. تجيك شي مشيه لبرا ولا شي مشيه للغربه ولا شي لعيبة شي تزويجه برا ديرو كان هنا عندك كريدي غتبقى مربوط معاها menottes، بحال لك menottes مع الدار، تتفوت 5 سنين عاد تقدر دير contrat مع شي واحد ويكري عندك الدار، روينه روينه. المهم روينه انت ما غتحس براسك ما مرتاحش. هادشي كامل في الريبة. شي الريبة شنو حد المشاكل تابعها، شي هو الله حرمها، راه حرمها حيت عارفها مؤذية ليك، مؤذية للوسط ديالك وعائلتك، وانت مع الله دار شي خطيئة. شوف الله يغفر ليك وما يغفرش لك، واخا الله راه غفار، الله راه غفار تيغفر لاي واحد، ولكن بعد ملاش يوصل راسو لهاد المواصل هادو. هذا اللي كاين اخوتي. المهم هذا expérience دويت عليها، ربما هاد الفيديو غيكون طويل ولا قصير ما عرفتش شحال غيكون فيه. المهم انا بغيت نبارطاجي معكم l'expérience ديالي ونوصيكم ونعاود نوصيك خويا. اختك اخويا دار الكريدي، ولا اختك اخويا الريبه، اختك اخويا دار ولا طوموبيل، دور معاهم، سير معاهم على رجليك وكري معاهم بيت صافي، حط الراس اخويا. ودار اخويا كتب لك الله غديرها راه غديرها، سوا اليوم سوا غدا. هادشي اللي نقدر نقول لكم. المهم اخوتي ما نطول عليكم بزاف، نتمنوا هاد النصيحة تاخذوها بجديه، ونتمنوا الفيديو تصوروا تفرجوا فيه كاملين، وتوركوا على ال like و abonner باش la chaîne شوية تكبر، والفيديوهات نبدا نضربوا فيديوهات بحال من هاد النوعية اللي كلشي يستافد. ما بغيناش الفيديوهات التفاهة تكون غالبه على الفيديوهات ديال المعرفة وديال الاستفادة نستافدوا منها. المهم اخوتي بلا ما نطول عليكم، تهلاو في رواسكم، تهلاو في رواحكم، الله يعاونكم.